شايف خش ايه ده؟ اجري يا معاذ، اجري يا معاذ، خد يا نهار ابيض. ماشي يا باشا. ايه ده؟ قرب من الحديد، ما تخافش، قرب من الحديد، ما تخافش يا عم، ما تخافش يا عم، ده سيب انت. بص ده نمر ده. يا شفت الريحه دي اللي عم بص اللي عم ايه ده؟ نهار اسود. تعالى خش قرب من السور، قرب من السور هناك، ما تخش، قرب من السور. خد يا معاذ، خد، بص النمر هنا يا معاذ. بص ده ايه ده؟ يا نهار، بص جوه دي. خش جوه. في اسد كده، ايوه. بس يا سلمى يا معاذ، ما تحطيش معاذ تحت، ما تخبيهوش ظهرك. ما تخافش. تعال يا عم، بص على الاسود دي. انت قول له يا اسد، قول له يا جدع انت، نرد عليك. ها يلا، في اسود تاني اهو يا عم، هو ده بقى الايه اهم حاجه. ادي يا باشا اهو وراك الاسد، خش ايه يا اسد. الحق يا معاذ، ده بيبص لك يا معاذ، ده بيبص لك. هي لازم تخبي على اخوها بغباوتها. طب وبعدين امال فين الزئير يا عم؟ فين الشغل؟ بتقول فين الشغل يا عمنا؟ ارجع ورا شويه. اوعى ظهرك. ما بيعملش اي حركات.